صلوات على محمد، صلوات على محمد. مستمرين بالتخفيضات. هذا موديل تكرار لعيونكم، تكرار لعيونكم. السعر ب 3000 دينار، النزاكه والترتيب، نقشات بسبع موديلات فقط ب 3000 دينار. يمكن نشوفها. صلوات على محمد، صلوات على محمد. النقشه الثانية طبعا اكو سحاب واكو بدون سحاب، كلها تخفيضات، كلها نزاكه وكلها ترتيب. فستان نسائي 3 قطع ب10، يعني تخفيضات، يعني نزاكه، يعني ترتيب. وطبعا يجي بي قلادة وارفع. صلوات على محمد، صلوات على محمد. شوفوا لي هذا الموديل قاعد ينباع ب 10000 بس واحدة، يمكنش ب 4000 دينار فقط. تخفيضات يمكنش، السعر ب 4000 دينار. ارفع. صلوات على محمد، صلوات على محمد. تكرار هذا الموديل لعيونكم، اتراك ولادي اطفال. السعر 3000، سعر الدرزن ب 30000، قياسات من 4 سنوات لحد 12. شوف النزاكه وشوف الترتيب، فقط ب 3000 دينار يمكنش. يلبس من 4 سنوات لحد 12 سنة، والسعر ب3.